الحمد لله على السلامة حاج عماد. الله أكبر، الله أكبر. هذا هو الحاج عماد، نجا من قذيفة، قذيفة مدفعية الآن. الحمد لله على السلامة يا حاج عماد. في دم فوق ما ما بيأثر ما. الحمد لله على السلامة. نعم ابن عمي خلاص. الحمد لله. والله الله اكبر. السلامة يا شباب. كيف؟ الله يسلمك. ايوه منيح ما وقفت. رجعت قال لي محمود قلت له تاكلها. طلعت قدامنا ما ورانا الضوء. قدامنا انا يا اخوي بضوء. قطع الصور. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. طلعوا الشباب. ضارب على الصيابي. طلعوا الشباب هلا، طلعوا. والله ما بعرف. 15/8/2012. وشيل هاي عشان نغسلها. البارودة وين ابراهيم؟